في فيديو اليوم راح اقول لكم قصة حيرت كل علماء العالم. يا عمي هذا ايش؟ ماني فاهم. فاهم شيء انت؟ لا والله حتى انا محتار وماني فاهم. القصة اللي راح تسمعونها يا جماعة الخير نهايتها مو متوقعة ابدا، وقبل كم يوم قالوا القصة هذه لأذكى رجل بالعالم، وهذه كانت ردة فعله. يا عمي ايش النهاية هذه؟ لا انا متأكد في شيء غلط ولا انا غبي؟ انا من اليوم رايح غبي. نعم يا اخوان، القصة اللي راح اقول لكم اياها هي قصة حقيقية صارت في عام 1954، ومن ذاك الوقت الى هذه اللحظة بقت القصة هذه غامضة وسر ما حد عرف يحله. اوكي يا اخوان، اليوم عندنا قصة مجنونة جدا، ولكن قبل ما اقول لكم القصة هذه ترافيس سكوت حاب يقول لكم بس شغلة على السريع. لا حول ولا قوة الا بالله، نسيت انه ما يقول الا هالكلمة. المفروض كان يقول لكم اشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، فعلوا زر الجرس. 7 مليون مشترك على الابواب قاعد تدق، تنتظر بس احد يفتح لها ويقول لها حياك. سنة 1954 قبل 68 سنة من اليوم، وصلت طائرة مسافرين على مطار هانيدا في طوكيو باليابان. الطيارة وصلت الظهر الساعة 1 في عز الشمس. أغلب ركاب هذه الطيارة كانوا يابانيين، ولكن كان في بينهم عدد قليل جدا من الأوروبيين، أو خلونا نقول جنسيات مختلفة عن اليابان. الطيارة طبعا وصلت بكل أمان وهدوء، ونزلوا الركاب من الطيارة ودخلوا لداخل المطار. كل الأمور كانت سليمة، المسافرين بدأوا يتخذون الإجراءات المعتادة اللي تسويها كل ما تنزل أي مطار، حرفيا كل شيء تمام، إلين ما صار شيء خلى قصتنا الغريبة هذه تبدأ. هذا الشخص يا اخوان، الصورة ما هي واضحة كثير، ولكن الشخص هذا هو شاب جاي من اوروبا. لغته الام اللي يتكلم فيها كانت اللغة الفرنسية، ولكن خوينا كان يقدر يتكلم فرنسي وبرضه يقدر يتكلم ياباني، وعنده كذا خبرة في كم لغة الحمد لله، زي يتكلم عربي ونص انجليزي. خوينا وصل للموظف حق الجوازات وسألوه خير ان شاء الله، ما قلت لنا ليش جاي اليابان؟ يعطيكم العافية، صراحة جيت اليابان علشان عندي شغل مع أحد الشركات عندكم، وعلى فكرة ترى مو هذه أول مرة أجي اليابان، هذه تقريبا ثالث مرة. دقيقة خلوني أعطيكم الجواز حقي، تفضل. وبالفعل يا إخوان الموظف أخذ جوازه، بدأ يتصفح فيه، كان مختوم ختم ياباني من أول، ومو بس ختم ياباني برضو مختوم من دول ثانية كثير وهو سافر لها، وكان واضح إنه كل شيء سليم. ولكن فجأة يا اخوان الموظف قرأ اسم الدولة اللي جاي منها خوينا واستغرب. الدولة اللي كان يقراها الموظف يا اخوان كان يقول انه اول مرة بحياته يسمع فيها. مكتوب ان الدولة اللي جاي منها دولة توريد. توريد هذه وين؟ اتجه الموظف مباشرة لاخوياه وبدأ يسألهم يا اخوان في احد سمع بدولة توريد من اول؟ كلهم كانوا يقولون ايش الدولة هذه؟ ما قد سمعنا بدولة مثل كذا من اول، اصلا متأكدين انه الدولة هذه مو موجودة اصلا. رجع الموظف يشوف الجواز، يقلب فيه يمين ويسار، وكان متأكد انه الجواز سليم وما هو مزور، متأكد ان الجواز اصلي 100%. خوينا يا اخوان طبعا واقف مستغرب، اللي ايش فيهم؟ شو السالفة؟ ايش فيه يا شباب؟ موظف الجوازات وقتها قال الله يعطيك الصحة والعافية، ابيك تشرفنا، بنروح كذا غرفة جانبية بنقعد ونسألك عن الدولة اللي انت جاي منها، اللي لا انا ولا اخوياي سمعنا عنها من اول. طيب يلا يا شباب يلا، عشان مستعجل بس والله عندي شغل. بالفعل يا اخوان اخذوه وراحوا لغرفة خاصة علشان يحققون معاه، وبدأوا يسألونه ويقولون اعطينا اي اثبات ثاني غير جواز سفرك يدل على انه هذه الدولة اللي انت جاي منها صحيحة. بس اوكي ما طلبت شيء يا اخوان. طيب تفضلوا، هذا الاثبات حقي، برضو في عندي هنا بعض العملات النقدية، تفضل هذه عملات نقدية من الدولة حقتي اللي انا جاي منها، وهذا كشف حساب البنك حقي مكتوب فيه الدولة اللي قلت لكم عنها، تفضلوا. والله بالفعل يا اخوان الموظفين دققوا كل شيء اعطاهم اياه، ولكن كل شيء كان صح 100%. كل الاثباتات قاعدة تدل على انه الشخص هذا جاي من دولة اسمها توريد، مستحيل يكون كل هذا مزور، نو واي. ايش رايكم كلمة نو واي؟ حبيت اضيف كلمة انجليزية بالفيديو لاني يعني ودي اصير كول، عارفين؟ المهم الموظفين قالوا اسمع انت يا عمي دولتك هذه ما ندري عنها ولا قد سمعنا فيها من اول. الحل بسيط، جابوا خريطة العالم، بوب تفضل هذه الخريطة ابيك تأشر لنا على الدولة حقتك. خوينا قال ما عندكم مشكلة، زي ما تشوفون يا اخوان انا الدولة حقتي موجودة في هذا المكان بالضبط. الدولة اللي أشر عليها خوينا كانت دولة صغيرة جدا موجودة بين فرنسا وإسبانيا، ولكن الموظفين يوم شافوا الدولة اللي وقف عليها مكتوب دولة إندورا، ما في أي أثر الدولة اسمها توريد. خوينا هنا قال مستحيل، وفصل عليهم وقال دولتي أنا لها أكثر من 1000 سنة، كيف ما تكون موجودة عندكم على الخريطة؟ وعلى فكرة ترى هذه ثالث مرة أنا أجي لليابان، قلت لكم جيت مرتين قبل كذا ولا واجهتني أي مشكلة من المشاكل اللي أنتم قاعدين تتهموني فيها حاليا. رجاءً إذا اللي كنتوا قاعدين تسوونه فيني مقلب ولا طقطقة عجلوا علي، ما عندي وقت، عندي شغل مع الشركة اللي قلت لكم جاي لها ومستعجل، فيا ليت نخلص. الموظفين قالوا والله البلش هذا شو يسوي معاه الحين؟ المشكلة جوازه يثبت انه جاي اليابان من اول، مختوم مرتين من عندنا، بس الدولة هذه ايش؟ اول مرة نسمع فيها وما هي موجودة على الخريطة.
اسمع يا طويل العمر، ورانا مسافرين ثانيين غيرك وما نبغى نطول الموضوع. انت تقول جايين علشان تقابل الشركه صح؟ يب عندي شغل مع شركة موجودة عندكم. طيب حلو، عطنا اسم هذه الشركه بندق عليها الان، راح نسالهم عنك واذا اكدوا لنا الموعد اللي بينك وبينهم خلاص راح نختم لك جوازك ونمشيك. الله يعطيكم العافية. خلاص مو مشكلة، خذ عندك رقم الشركة 05. وبالفعل يا اخوان الموظفين اخذوا رقم الشركه، دقوا عليهم، اسالوه عن هذا الشخص. وهنا كانت الصدمه، الشركه يا اخوان قالت لهم موعد ايش يا عم؟ ما في اي شخص معطينا موعد اليوم. الموظفين توهقوا وقالوا طيب خلنا نعطيهم اسمه. طيب تعرفون الشخص بالاسم هذا؟ الشركه ردت وقالت الاسم هذا اصلا اول مره نسمعه، ولا متوقعين اي احد بهذا الاسم يزور. خوينا هنا فصل يا اخوان، قال لا انتوا اللي قاعدين تسوونه مسخره وقاعدين تمقلبوا. تدرون كيف؟ جيبوا المسؤول، انا ما راح اتكلم وياك. الموظفين وقتها قالوا تدري بنجيب لك المسؤول يا عمي، احنا خلاص زهقنا منك وبنجيب لك المسؤول نفسه هو يتفاهم وياك. وبالفعل يا اخوان الموظفين كلموا المسؤول، ولكن المسؤول قال ما بقدر اجي الا المساء علشان اشوف هذا الشخص وافهم سالفته، ولكن على ما اجي خذوا هذا الشخص احجزوا له غرفه في الفندق اللي موجود في المطار وخلوه يقعد فيها الين ما اخلص انا شغلي واجي المساء اقابله. وهذا اللي صار. جو الموظفين اخذوا خوينا قالوا تعال يا عمي اقعد بهذه الغرفه، ريح وهدي لي من اعصابك على ما يجي المسؤول يقابلك. طلعوا بعدها الموظفين من الغرفه وجابوا مو حارس واحد، حارسين، خلوهم مرسبنين قدام الغرفه علشان لو خوينا فكر يهرب يقولوا لا تعال حبيبي وين رايح؟ ارجع غرفتك. الغرفه اللي حجزوها لا يا اخوان كانت غرفه في الطابق السادس، والجواز حق خوينا حجزوه الموظفين عندهم في المكتب علشان لو هرب باي طريقه ما يمدي يطلع لانه الجواز معانا. خلونا نشوف كيف بيهرب. بعد كم ساعة وصل المسؤول للمطار، دخل على موظفين المكتب وقال جيبوا الشخص من غرفته. وبالفعل يا اخوان راحوا الموظفين وصلوا لين الغرفة وفتحوها، وهنا كانت صدمة. خوينا يا اخوان ما هو موجود بالغرفة، الغرفة اللي كان فيها بالطابق السادس، والشباك اللي موجود في هذه الغرفة مرتفع جدا ولا يقدر ينحاش منها، ولو حاول راح يطيح ويموت. طيب كيف الشخص هذا ما هو موجود؟ والمصيبة انه مو بس الشخص اختفى، بل حتى الشنطة والاغراض اللي جاي فيها اللي كانت موجودة ومحتجزة معاه بالغرفة اختفت معاه. الحراس اللي كانوا موجودين على الباب اكدوا للموظفين وللمسؤول بانه ما في اي احد طلع من الغرفة. اتجهوا الموظفين مباشرة للمكتب وراحوا للمكان اللي حاجزين فيه جواز هذا الشخص. اول ما فتحوه ما لقوا الجواز موجود، الجواز اختفى، وخوينا برضو اختفى مع اغراضه بدون اي اثر. خوينا اختفى يا اخوان، والى يومكم هذا الناس ما يدرون كيف هذا اختفى. الشيء الوحيد اللي قاعد افكر فيه يا اخوان هو هذا الشخص. نعم دكتور سترينج يا اخوان، شكله دخل على الغرفة فاهمين وقال له بسم الله هذه بوابة خش منها وبنوديك لاي مكان تبغاه بس افقع. دكتور سترينج المفروض ما حد يعطيه الحجر هذا. بسم الله هذا الحجر يا اخوان جبته هنا، بعد شوي ان شاء الله بستخدمه وبفتح بوابه وبروح لكل واحد ما حظر لك عن هذا الفيديو. المهم نرجع لموضوعنا يا اخوان، وربي قصة غريبة، هذه تقريبا اغرب قصة سمعتها بحياتي. من جد ترى يا اخوان القصة انتهت وما في اي شيء مقنع او دليل يخلي الواحد يتاكد 100% عن الشخص هذا وكيف اختفى. وصلت المرحلة قاعد اقول يا عم القصة هذه كلها كذب، ولكن للاسف القصة هذه منتشرة وعلى حسب ما بحثت انه فعلا صار. اكتبوا لي تحت في الكومنتات يا اخوان ايش صار مع خوينا، هل سووا تليبورت؟ ايش صار معه بالضبط؟ اعطونا رايكم عنها تحت بالكومنتات يا اخوان. يمكن القصة هذه عجز عن تفسيرها العلماء والاذكياء برضو، ولكن يمكن انت عزيزي المشاهد تكون سبب في حل هذه القضية اللي من 68 سنة ما لها اي تفسير. كلنا الليك تبزع التوب حسدوا فيك نهار وليل جوي لي فليك شارع وبيت ظبط الكيف يا بتكلم بالجينز انا مش شايف غير اسمع ترين سامع وعارف ان احنا كينجز واللي متضايق دق جرم اللين يا